بغيت نشارك معكم واحد الخبيزات ديال السميده، ولا حسبوهم حريشات ديال السميده ولكن معمرين بواحد الحشوه انا شخصيا كتحمقني، وكنظن كاع اغلبيه الناس كتعجبهم. المهم نبداو دابا بالعجينه. فالبنات عندي هنايا 2 كيسان ديال السميده رقيقه، سميده رقيقه اللي باش كنصاوبوا البسبوسات الحلوه شتيها. وعندي هنايا معاها واحد قبصه ملح صغيره، ما تكثروش حيت هي اصلا غتكون حلوه ماشي غتكون مسوسه. نزيد شويه مليحه اوكي. وغادي ندير معاها هاد الكميه هادي، غادي خصني معاها غير نص خماره. عينيكم ميزانكم، انا كنجمع يديا هكا وداكشي اللي طاح من هاد الشيء هو النصف اوكي. وغادي ندير معاها الزيت. فالبنات الزيت غادي ندير 2 معالق ديال الزيت نباتيه، و ما كنكثرهمش حيت انا واخا كرا معقده من الزيت، خصوصا الزيت النباتي ما عنديش معاها. والزيت البلديه حتى هي غادي ندير منها 2 معالق. وغندخل دابا هاد الزيت غندخلها في هاد السميده مزيان، راكم عارفين كيفاش. بغيت نقول لكم البنات انني غنزيد دابا كاس ديال سميتو حيت جاتني لا كونتيتي قليله، وبالنسبه اللي عندهم افراد الاسره زعما يعني العدد كبير، حاولوا انكم ديروا 6 ديال، حيت هذا صغير ماشي كبير بزاف ديال العنبه، واخا تدرنا 2 كيسان العنبه ولا 2 ونص. المهم كافيهم هذوك 4 ديال المعلقات، 2 بلديين و2 روميين. غادي ندخلوا فيها مزيان نص خماره والملحه. هنايا واحد كاس ديال الماء دافي تقريبا. هاد العجينه هذه غادي تدي ليا هاد النوع ديال الكاس، من كاس حتى لكاس ونص. الا عندكم كاس ديال العلبه من كاس حتى لكاس ونص. المهم عينيكم ميزانكم. انا نوريكم كيفاش غديروا واحد المعلقه صغيره بحال هكذا ديال السكر، ما تعمروهاش، شفتوني ما عمرتهاش غير باش التفاعل ديال الخميره. ومعلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، ها هي شفتوها. دابا حنا في مراكش عندنا الجو شويه سخون، يعني هادشي دغيا غادي تخمر. غنحركها نخليها شويه ترتاح هاد الخميره ونعجن بها هذيك السميده. الوغ هانتوما البنات دابا شوفوا الخميره، حيت قلت لكم راه الجو سخون دغيا. هانتوما شوفوا هاد الكاس قد هذا حتى لهنا الماء. غنشوف عاوتاني شحال ديال الماء غادي ندخل. عرفتوا السميده كتشرب، ولكن ما تخفوش يديكم في الماء وتغلبكم تاني. تصدقوا جالسين نزيد الماء زيد دقيق نزيد الماء زيد السميده. الوغ خصني عاوتاني. وي ماما غنزيدو تاني الماء. غنديرو يدينا لقيتاش كيشبه احسن من اليد. باش تحسي بالحاجه تدخلي ليها الماء مزيان. دابا نقول لكم لا كونتيتي الماء اللي دخلت ليا في هاد العجينه هاد، حيت ما خصهاش تكون جاريه. دابا راه غنخليها ترتاح وتخمر او ميم طون. الوغ دابا نخليها تدير. هانتوما بحال دابا هي تبان جاريه ياك، ولكن هي غادي تخمر. هذه هي لا تيكستور اللي بغيتو تخليوها فيها، ما تكونش قاصحه وما تكونش ثاني جاريه ما تبقاش تجمع ليكم. انا غنغطيها دابا ونخليها تخمر. وبالنسبه للماء 2 كيسان قل هذا، يعني كاس العنبه فيه غيجيكم فيه كاس ونص اكزاكتومون. صافي البنات دابا بغيت نقول لكم على الحشوه باش غادي نعمر هذوك الخبيزات تاع السميده اولا الحريشات. هنا عندي بصله كبيره مشحره مزيان مع شويه ديال الثومه والملحه والبزار، حتى هبطات هكا بهذه الطريقه تشوفوا. وعندي القزبور ومعدنوس مطحونين بطبيعه الحال، غادي نديرهم كيعجبني بزاف يكون كتير بحال هكا. وعندي 3 ديال الكيريات غنحلهم فيها، وحك ديال الثوم والفرomاج الاحمر كيعجبني. المهم كيعجبني بزاف هاد الحشوه تكون عامره بسميتو بالفرomاج، كتجي بنينه والدراري الصغار كياكلوها. المهم انا غنخلط هادشي ونرجع لكم.
المهم نخلط هادو كاملين مزيان هنايا. المهم هاد الحشوه هادي تقدروا تعمروا بها اي حاجه، اي معجنات عندكم كتجي رائعه زوينه بزاف. خصوصا المهم الناس اللي يعز عليهم الطون، انا من الناس اللي يعز عليا بزاف الطون، ومع الفرماج كيجي مذاق خطير. المهم البنات هانتوما شوفوا هاد العجينه ديال السميده كيفاش ولات، شفتوا. المهم غادي نحاول انني نهزها، ندير شويه ديال الزيت ندهن به يديا ونهز شويه كويره باش نوريكم كيفاش غنصاوبوها. المهم هادي كويره كندورها بحال شي قريصه، وغنهز الحشوه ديالي القياس اللي بغيتو. اوكي، حاولوا تدوروا هاد العجينه فوق منها كامسه. صافي هي هادي دابا دايره بحال هكا. كتقرصوها، متقرصوهاش بزاف، بحال هكا قياس هكا. غندير شويه ديال السميده في هذا البلاطو باش نحط فوق منها. المهم غنحاول نكملهم ومن بعد غادي نطيبهم. البنات هانتوما انايا مازال ما كملتش، ولكن غير بغيت نطيب معكم. هانتوما شوفوا كيفاش تيجيو زوينين. غنهزهم دابا نطيبهم باش تشوفوا معايا الطريقه. هانتوما البنات كندير مقله هنايا تكون ما كتلصقش على العافيه باش تسخن، ومن بعد كندير فوق منها واحد شويه بحال هكا ديال السميده باش ما تلصقش ليا هذيك الحاجات ديالي. هاني هزيتهم بشويه نحطهم. المهم هاد المقله تهز لي 3. دابا كنوريكم غير بيد وحده، حيت الا فرشتو لها السميده راه ما غاديش تلصق. هانتوما شوفوا ونحطوها. كنطيبها على نار مهيله البنات باش طيب مزيان. الا درتو العافيه مجهده راه غتحرق لكم وما غاديش طيب من الداخل. البنات دابا قلبت هذه وهذه ثاني. هانتوما شوفوا، شفتوا كي كتولي هذه بيان سور راه يلا قلبتها. صافي كنبقى انا كنطيبهم على نار مهيله. انا البنات ثاني يلاه دابا يلاه ساليتهم، راه باقي اخر وحده كطيب فوق سميتو المقله. راه هذيك لا كونتيتي اللي خدمنا كاملنا راه خرجت لي 10 ديال الحبات. شوفوا كيفاش تيجيو زوينين وبنان. جربوهم على ضمانتي وسميتو ردوا عليا الخبر. ما عرفتش نقطع لكم شي وحده. هذه سخونه صراحه بزاف. بلاتي نشوف الاولى غنقطع لكم هذه. غادي شفتوا كيفاش ها هي بحال شي خبيزه وسط منها حشوه زوينه وبنينه بزاف. واش غنقول لكم، اعذروني الا كنتعطل عليكم البنات ولا ستوريات كيتعطلوا عليكم، راه كلشي غير من الكونيكسيون اللي عندنا حنا زوينه. تنشكروها من هذا المنبر.